عسلامة عسلامة، مرحبا بكم كشخيل الكل في تونس وخارج تونس، عشاق الكرة. نعاودوا نرجعوا بفيديو جديدة بعد مدة طويلة اللي هي دامت presque أشهر بعد نهاية البطولة، والبطولة وفات، مباريات الكاس وفات، ورابطة الأبطال وفات، بطولة عربية كيف كيف وفات. وما حكيش على البطولة العربية اللي هو الترجي لعب ثلاثة ماتشوات. بالنسبة لنا ثلاثة ماتشوات فشل، تعادل ولا زوز تعادلات ولا كلها تعادل ولا كلها خساره، هذا ما يعني حتى شيء، يعني كان فشل. باش نشوفوا ونقولوا يعني الجوارات اللي جاوا جدد ما تاقلموش، صحيح مازالوا ما تاقلموش، مازلنا ما ريناش الرؤيه، مازالت ماهيش واضحه. بعض الجوارات ولا تنجم تقول برشا جوارات كيما اومارو، كيما البرازيليين مازالوا ما لعبوش، كيما بوغرين باش يخرج مش باش يخرج، كيما برشا جوارات، كيما معين الشعباني باش نحكيو عليه المدرب، كيما طارق ثابت اللي هو مكلف بالانتدابات، كيما برشا حاجات. نبداو بالحاجة الاولى هي بطوله عربيه. بالنسبة لي انا فشل. صحيح ما نجموش نقولوا يعني نقعدوا نستناو باش الجوارات تتاقلم. برشا جوارات جدد ما يعرفوش الترجي، ما يعرفوش اللي الجمهور يحب في الالقاب، ما يعرفوش اللي لازمك من نهار تجي تعطي rendement. برشا حاجات ما يعرفوهمش، تحب لها وقت يعني باش يتاقلموا مع كل شيء. لكن هذا ما يمنعش اللي لازمنا الجوارات اللي يجيو، خاطر جايبينهم بال devise، يعني فما جوارات من برا والاخرين كيف كيف جوارات قاعدة تخرج في فلوس. لازمك تقدم ال rendement وتلعب في جمعية كيما ترجي الرياضي التونسي، لازمك من نهار الاول تعطي rendement، sinon تعرف بلاصتك وين، باش ما نقولوش كلام اخر يعني. donc ترجي ما شفتش حاجة باهيه. فما quelques جوارات يعني فما مؤشرات حسب ما شفتهم انا، كيما تقا، كيما ممكن سيري، فما جوارات يتحسنوا، فما جوارات باش تتاقلم مع الترجي ان شاء الله. كيما joueur حكيت عليه غشه وهبطت عليه وقلت راهو باش يجي للترجي، وبعد ب3 ايام جا للترجي. بالنسبة للجوارات الاخرين هبطت زاد وحكيت قلت فما امكانية باش يجيو، فما اتصالات كيما البرازيليين، و enfin في الاخر جاو. كيما فما جوارات اخرين ما نجمش نعطي، انا عندي معلومات ممكن نجم نقول معلومات صحيحه 100%، وفما معلومات ما نجمش نقولهم خاطر الا ما تاكدوا بعد من الادارة باش تجيبهم. donc في الفترة هذه فترة فراغ، فترة انتقاليه. بنسبة كبيرة l'équipe كامله، يعني نجم نقولوا بنسبة كبيرة équipe باش تتبدل لو لا تبدلت. بالنسبة صابر بوغرين وجوارات الاخرين، بن حموده خرج اي ولا خرج، مازلنا من الرؤية مش واضحه. بالنسبة للمدرب معين الشعباني قلت وحكيت المدرب التونسي بصفة عامة احنا نحتاج المدرب اجنبي لبرشا حاجات. مدرب اجنبي باش تجيبه في قيمة ترجي، صحيح باش تجيبه بفلوس كبيرة لكن باش يعطيك 100% وعنده كما نقولوا احنا استراتيجية واضحة وعنده خبره في l'Afrique ويجي يعني يقلب لك الموازين à tout moment. عنده تكتيك، وبحكم الخبرة اللي هي حاجة مهمة لازم entraîneur خبره في l'Afrique. ما نجيبوش entraîneur من برا ونقولوا برا entraîneur اجنبي ونحطوه في الترجي وبرا نعملوا جمعية ونكونوا منا ومنا، non، لا، لازم كيما حكينا وباتريس كارتيرون، موسيماني، هذوما صحيح باش تجيبوا بمبالغ كبيرة برشا، ترجي ممكن ماهيش قادرة باش تجيبهم. لكن باتريس كارتيرون طلب قال ناخذ شطر شهريه. ما نعرفوش احنا est-ce que الادارة ما نعرفش كيفاش تعاملت مع الحكاية هذه. وعلى ذكر الادارة زاد كيف كيف برشا غموض ديما في الادارة في الترجي الرياضي التونسي، عندنا برشا غموض في كل شيء. في l'entraîneur باش تجيبوا ما ماهيش واضحة من الجمهور، ماهيش قريبه للجمهور. juste عاملين ترجي بلوس هذيك يهبطوا كان ماتشوات باش يعديو ماتشوات على ال live، كيما نقولوا ماتشوات هكا ما عندهمش قيمة كبيره، لكن ماتشوات des lives تهبطهم و les matchs amicaux تهبطونا تصاور، تصريحات، شنو هذا كل ما يعنيناش. احنا نحبوا الادارة قريبه من الجمهور وتهبط ديما ديما توضح، ديما توضح، حتى في الصفحة الرسمية لازم ديما توضح. هذا ما صارش ونتصور مش باش يصير. فما برشا تقصير من الاداره، وفما انا كلمة فشل ديما نقولها خاطر كي تعمل حاجة وما تنجحش يعني فشلت. كيما اليوم زاد الاشتراكات ما نعرفش حلوا نهارين sur site internet ça y est، يعني الاشتراكات كل يعني وفات. لكن في ال parc ترجي يعني ماهوش كلهم يسكنوا في تونس العاصمه، باش نكونوا واضحين. جمهور ترجي من بنزرت بن قردان جماهير عريضه، donc تهبط وتوزع الاشتراكات في الترجي store الكل من كامل تراب الجمهورية باش الناس الكل تمشي تاخذ اشتراك، حتى اللي ما يدخلش الماتشوات الكل راهو باش يدخل ماتشوات الكبار. donc وباش نعملوا يعني recette كبيرة بمبلغ كبير محترم بالمليارات باش ندخلوا، خاطر باش يدخلوا الخزينه، باش يدعموا الخزينة وباش يعاونوا الجمعية وباش الجمهور يدخل وباش نعملوا تيكيات واشتراكات والناس الكل تتلم بعضها. لازم الادارة تكون قريبه من الجمهور وتوضح للجمهور. تكون واضحة ونقصونا بفوضى، كل مرة فوضى فوضى في كل شيء، كل عام تصير الفوضى هذه، يقعد الجمهور من 8 الصباح يستنى حتى 10 الليل الله اعلم، وما فماش تنظيم. حتى كان جاي فما تنظيم الناس كل تستنى او يهبطوا اشتراكات يوفاو الاخرين نقعد استنى، يعني فماش حاجات واضحه. لازم الادارة تكون واضحة في كل شيء وتعمل استراتيجية واضحة باش الناس الكل تفهم بعضها. voilà، انا presque حكيت في كل حاجه، من كل حاجة شوية شويه. الرسمي والرسمي مازلنا باش ندخلوا، عندنا ماتشوات البطوله، عندنا ماتشوات الكاس، عندنا ماتشوات ال Super League اللي هو باش تلعب في اكتوبر نوفمبر je crois، حاجة كيما هكا. ومازالت فما الماتشوات اللي هي الاهم، رابطه الابطال الافريقيه، خاطر Super League مازلنا ما نعرفوش est-ce que باش تكمل الحكاية هذه ولا لا، juste باش يعملوها expérience، ما يعملوا حاجات ما يجربوا كان على l'Afrique، ما يجربوش على l'Europe ولا على بلدان اخرين ولا قارات اخرين. ديما قارة افريقيا، ديما يعملوا كان في التجارب، تنجم تنجح تنجم ما تنجحش. في حكاية Super League انا ما عجبتنيش كان متفرج، باش نتفرج تشوفها ديما الثمانية équipe ات وما بيدهم يشاركوا، يعني فماش équipe ات اخرين تشارك. donc نحيو حكاية Super League. هي Super League راهو juste باش يجربوها يشوفوها تنجح ولا ما تنجحش، فانا من رايي مش باش تنجح. الحاجة الباهيه الوحيدة اللي هي فما مبالغ كبيره، يعني نعرفش انا في قرابة فوق ال 20 مليار. donc ترجي باش يلعب ربع نهائي، نصف نهائي، نهائي، نشوفوا الماتشوات الاولى شنو باش نعملوا بعد نحكموا. بالنسبة ل l'équipe ككل مازلنا ما نجموش نحكموا حتى لين نلعبوا ماتشوات الاولى ال championnat وبعد ماتشوات ال Super League ندخل رابطه الابطال واحدة واحده، باش نفهم رواحنا عندنا équipe باهيه ولا. بالنسبة ل l'entraîneur كيف كيف كيما قلت، معين شعباني مازال صغير في العمر، ما عندوش expérience. صحيح هز رابطه الابطال مرتين في جرة بعضهم، هز بطولات، لكن l'équipe هذيك اللي هزها équipe وحده وحده برك من غير مدرب تعمل كل شيء. وهو شفناه في برشا مباريات، انا واحد من الناس شفته وتبعته، مش انا برك وبرشا عباد اللي يفهم في الكورة واللي ما يفهمش في الكوره، الناس تفهم، راهو ماناش اغبياء ولا ماناش من قطيع البهائم، ناس نفهموا quand même، عندنا شوية هكا حاجات نفهموها. donc معين شعباني ماهوش مؤهل باش يكمل في الترجي، انا من رايي هكا. ان شاء الله الادارة تشوف حل، خاطر مع كل احتراماتنا معين شعباني يجم يكون مساعد، يجم يمشي مدرب في جمعية اخرى الا الجمعيات الكبار. بالنسبة كيما الترجي الرياضي التونسي، ما نقولوش احنا نتمنوا له ينجح ولا ما ينجحش، نتمنوا له ينجح، لكن ما عندوش التكتيك، ما عندوش قراءة لعب، برشا حاجات ناقصته. لازم الادارة تفيق بالشيء هذايا وما نقعدوش نمشيو بالعاطفه، العاطفة ما عندها وين باش توصلنا. هاك تشوفوا 3 سنين في جرة بعضهم عاطفة عاطفة عاطفه، ما صورنا حتى شيء من العاطفه. donc يا ناس فيقوا، يا جمهور الترجي فيق، الناس الكل تفيق، اداره، جمهور، جوارات، الناس الكل تفيق ونتلفوا حول جمعيتنا، ما الا عندنا كان الترجي الرياضي التونسي، وان شاء الله قادم خير. donc باش نهبطوا هذايا على chaîne YouTube كالعاده، باش نرجع على الصفحة وبرشا حاجات اخرين، باش نرجعوا نعملوا des lives مع بعضنا باش نحكيو برشا ماتشوات، وخليوا اراكم في ال commentaire ات، وان شاء الله تلقاو فيديوهات اخرين ولا لقاء الناس الكل، وصباح على خير.